السلام خوتي، اليوم غنعرفكم على العصابة ديالي. هذا لوفي ظريف وحركي بزاف، بحال فيه موتور، نهار كامل هو جاي راجع ما كيعرفش يجلس. وهذا كوكي ظريف ومهدن هادي بحال شي حكيم، غير هو مسالم حتى يقرب ليه شي واحد للماكله. ودابا وجدوا راسكم، هذا ريو مسخوط رسمي، مجرم كيخافوا منه كاملين، الا عجباتو شي حاجة كيهجم بلا تفكير. دابا قولوا لي شنو ندير معاه، كيفاش نخليه ما يضربش لوفي كوكي؟ النصائح كتبوهم ليا في الكومنتيرات، حيت الصراحة هادو ماشي عصافير، هادي عصابة.